هات القلم بختار جزل اسمانه، هات القلم بختار جزل اسمانه، قاف انت هيل هاجسي بالحانه، اشتقت مبداه ساعة قلتكم يطوري خاطري وحزانه، وامس الضحايا اللي تجيك علومي افهم كلام اللي، وامس الضحايا اللي تجيك علومي اسمع كلام، امس الضحايا اللي تجيك علومي اسمع كلام اللي نطق بلسانه، تاريخ 1 من شهر ذا الحجة نهار صدري تلتطم جرفانه، أجريت من جور الدهر وسنينه، برقت في غيب الدهر وزمانه، عيني تقديني وقلبي واعي، دريت بزيان الزمن وشيانه، واقسى زمان ذاق قلبي مرة، اللي فراق أهل الشمل من شانه، يا دارنا يا دار وين ربوعش، بعض الجماعة تشد من سلفانه، ما عاد منهم في المضامي هابس، والعد قد هو عافي معطانه، ما عاد منهم في المضامي هابس، والعد قد هو عافي معطانه، ودنا منازلهم طلع بالكيلو، 1000 حساب اللي مشوا طيفانه، سقاش يا دار الجماعة تبارق، سقاش للإنسان مرودانه، يعلى على دار القروم ينشي، ويهلو بالصيف من قنفانه، قصدت وجه الله في تسبيحي، عسى يقبل طلبتي سبحانه، يجيب ليل ما تعد فتوقه، تضفي على دار الخليج اكفانه، ولا سمر براق خاطي ليلة، واصبح قنيفه مال غدرانه، طفوله الطواف عقب خياله، اهل الجهام اللي شلف رعيانه، هذه علومي يا شريك همومي، افهم كلامي واستمع برهانه، عقب الجماعات يوم شدوا منا، كان ونسة الخاطر علي زعلانة، كان الفجوج يعلو شعب ضيق، بين الجبال السود في شعبانه، الدرب دونه كود وارضه واغشه، ما يامن اللي جاه من ديبانه، والهقوة ان القلب ما له لايم، ضيع ذهيبه ما جمع شتانه، والديب جيه للربيع وشوفه، عقب اليباس اللي شوى عيدانه، وانطالت المدة وانا مجالي، برسل سلام بين النيشانه، يا طارشي لقيت مجلس ربعي، سلم على الشايب مع شبانه، وابلغ سلامي كل قرم طيب، اعد روحي من قروم اخوانه، ولا نشد كسناف من علمك، والتم وربوعه على ديوانه، بشيرهم مني بعلم طيب، اهل الربيع اللي خذوا غبطانه، بتسج في المرباع تيك السجه، سجة رعى الهوى مع خلانه، طاح الربيع وعاد خيره عنده، عاد المخازن بالعطا مليانة، لابد من ليل تلوح بروقه، على الجنوب مسيره رحمانه، وإلى عقب برق الحياة هيفيه، طال النهار ولحلحت رضانه، ذاك النهار الذود يراعيها، ذاك النهار الذود يراعيها، مقهورها خل الفطين وزانه، ابن الجنوب إلى جذبها بارق، خلت رعى الرخا مع شوانه، عقب المراح اللي خذت به قامه، بتشوف نيتها مع العجلانه، عقب المراح اللي خذت به قامه، بتشوف نيتها مع العجلانه، ولا قزت من دار هذه قزيه، اليوم الاخر ثاير عكنانه، يوم الجماعة تصبحوا ما بنوا، ذاك النهار مفرق بدوانه، من يوم قام اللي شفع وذن، تلافتت زلباتها للذانه، حرصاتها من يوم صلى تجذب، ويسبها الملحاق من وجدانه، سودا من الخلفات تزهى الغارب، حيث على النسنوس زان قرانه، اوصيك يا مذهوب لا تقرعها، ارخص لها ما دامها طربانه، سودا من الخلفات تزهى الغارب، حيث على النسنوس زان قرانه، اوصيك يا مذهوب لا تقرعها، ارخص لها ما دامها طربانه، مقدم نهار الصيف ياتي بارد، لعنكب الذاري مع ذرعانه، يزينها لروحت من تويه، قبل الظلام وعادها شفقانه، يبرالها تو العجوم معشر، ما فاتها اللي زاد في قورانه، الله يكفيها عيون الحاسد، مزين مواطيها مع خلانه، عقب الحفلة جات خطي ساحب، الى تيام قطعت سيمانه، واللي جذبها دايما يرعيها، وعلومها الجزلت مع جيرانه، والوايت اللي يحط في مواها، محامة الهامل على حيضانه، طرافها لجات كانها عندي، ضيف حشيم لافي حيانه، الله يباشرها بزين المنزل، الى كسى نور الزهر شقانه، امين يلي تسمع المنظومة، يلي تبي من خالقك غفرانه، وجه السموحة كان قولي قصر.